رجعت معكم مشاهدينا. معي اليوم مارك بيروتي بنيتشر. بونجور مارك. هاي تينا، كيفك اليوم؟ ولا تمام؟ موضوعنا كتير حلو أكيد بمناسبة فالنتاينز. يوميت حلو هيك نحكي عن أشياء حلوة إيجابية. مزبوط. في أحلى من الزهور؟ لا هيك في عن جد الزهور بدلهم أحلى شيء، ومثل ما أنا امبارح كنت عم بقول شوي بالحلقة إنه ما فينا يعني بدنا يعني بتعرفي شو بتفتحي فيسبوك مثل ما عم نقول كلها هيك بتحسي ورقة ناوي وبتسمع حواليك قصص بشعة، بس كمان بدها تكمل الحياة. وفي كتير مزارعين بلبنان وبنات لبنان، بس بلبنان في كمان كتير زرعوا هالوردات بدهم يبيعوهم. يعني عندهم موقفة الدنيا، لأنه إذا ما انباعوا بموتوا يعني، فالحياة بدها تكمل. وأنا قلت اليوم نحكي مع كل الأشخاص يلي أو رح يجيهم وردة حمراء أو لا، بس يمكن هن في ناس زارعين ورد بقصون بحطوهم بالبوكيه عندهم. نتعلم كيف نهتم بالبوكيه ليضاين. نعم. أكثر عنا بالبيت. عظيم. اكيد الحياه ما رح توقف والواحد يتلقى زهور شغله كثير مهمه. وبفتكر هلا اكثر من اي زمن قطع علينا كلنا بحاجه هيك للفته صغيره، فورده او زهره از مور ذان انف. صح. في فيلم هيك، في فيلم انا وصغير بحبه كثير، كان شخص يعني باد اوف روزز اذا حضرتي بتعرفي. فهو كان يعني مرته ميته وهيك، فكان بالنسبه له تيرجع يشوف ايموشنز بروح بيعطي ورد للعالم، وبروح هيدي ليفرز بوكيه ليشوف ضحكتهم ويشوف كيف يعني ولا مره حدا بيزعل لما بتجي ورده يعني. اكيد اكيد. ولما لما نهدي شيء مارك ان كان ورده او غيره، مش بس اللي عم بيتلقى هالشغله عم بيستفيد، ولكن كمان اللي عم بيهدي كمان عم بيستفيد وعم يتلقى مشاعر هلا حاسس كوتش تينا عم تحكي هلا. مارك، لكن عم نحكي عن الورد الاحمر او كل الورد. عم نحكي عن مش الزهور، عن الورد اليوم يعني. الحلقه مخصصه لانه مثلا التوليب بنهتم فيها بغير طريقه، هلا بنقطع تبس، بس انا عم نقول اليوم انا مجينا بوكيه ورد شو ما يكون. هلا نحن عندنا الحمراء، كيف بهتم فيه بالبيت لخليه داين اكثر. نعم. رح شيل البوكيه انا وهيك فرجي كم تب عنهم. اول شغله تنعرف انه ورده منيحه تينا، هلا ما رح تبين بس بدنا نمسكها مثل ما عم بعمل وتبين قاسيه. هيدا الجاست مش مفرفطين. يعني بدك تحسي جوا انها سميكه وقويه وهيك. هيدا اول شغله. الشغله الثانيه دائما لما بنشتري البوكيه بنتاكد في شغله بيعملوها الفلوريست كثير مهمه، يلي بيشيلوا الورق من تحت اذا منتبهه ما في ورق هون. وهيدي قصد بتنعمل، ونفس الوقت بيشيلوا الشوك للشخص الثاني ما يشوك. فليه بيشيلوا الورق؟ لانه لما نحن بدنا نحط الورده بالفاز هون البوكيه ممنوع المي تدق بالورق. اوكي، لانه مطرح الورق عاده مثلا افترضي هيدا الشتله ممننه عامله اخبار مرض وهيك، اذا اجت المي بتنزل كل هول على لتحت او حتى البكتيريا وهالاشياء، فهيدا بيساعد انه البوكيه ينتزع اكثر. فمشان هيك ولا مره بنعبي مي بالبوكيه بالفاز الا لمطرح ما في الورق واصله، مثل ما هون مبين نحن كيف عاملينه هيك. حلو. كانوا عم بينكتوا ناتاليا عم بتنكت مارك على قصه الشوك. انه معقول قيمه نخلي الشوكات قصد. لا بتعرفي في لا هي منا نكته، في كتير اشخاص بيهدوا اصلا الورده مع الشوكه، مش بس كرمال انه يكونوا مأذيين، اوقات كرمال شيء منيح بالنسبه لهم، بيعتقدوا انه الورده لازم تبقى ناتورال. والشوكه هي بارت اوف الورده. بس تقول يعني انه الشوك هن كمان مثل هن ورق موديفيه، يعني هيدا طريقه الورد اوقات لتتاقلم هيك على مطرح ما هي بس انه اذا تركنا الشوكه بيأثر على ابدا حياتها للورده؟ لا ما بيأثر ابدا. هي بس بنشيلها كرمال انه اذا حدا لقطها ما يجرح حاله. بس في ناس بيقصدوا انه البوكيه مثل انا كيف هلا عامل البوكيه من دون ولا ريبان ولا شيء، ضل مثل ما هو، ما بشيلوا شيء منها، هيك تضلها ناتشورال. يعني كانه نحن قطفناها هلا 100%، حوشناها وعم نهديها لهالشخص. صح. رح ناخذ اتصال. الو. بونجور. مين معنا؟ نيكولا بوملهب. بدي اسال مارك. تفضل نيكولا. مارك، انا من فتره تقريبا شي 6 شهور زرعت 12 شجره لايلاندي. كنت زارع اول فوج وعاشوا وصاروا تقريبا شي 6 امتار طولهم بعد ما قصيت الراس. بس اللي زرعتهم هلا يبس منهم 3 والباقيين عم يبقى فيهم ببين شويه يابس صغير فيهم، شو بينعمل لهم؟ اي متى زرعتهم؟ زرعتهم بالصيفيه، اول الصيفيه. اوكي، تقول لك على السريع شو الفكره. هلا اذا بتبعت لنا صور ان كان على فيسبوك بيج عندها هلا بتقطع اولها ام تي في لايف بجاوبك اسرع اكيد. بس الفكره هي خاصه اذا انزرع الليلاندي بفتره بشهر 6 7 8
على الحراره العاليه والرطوبه بيعملوا مرض فطري اسمه فيتوفثيرا. هلا انا بدي اشوف الصوره لاعرف 100%، بس هن كثير حساسين على هذا الشيء، وخاصه اذا مزروعين بباكافلور، منه مزروعين بالتربه. لازم تعملها هي اجمالا من شهر 5 فينا نرش بريفنتيفلي. في ادويه 3 رح نعطي الاسامي تبعهم، يعني في دواء اسمه فوس ايتيل الومنيوم، في دواء اسمه ميتالاكسيل، في دواء اسمه تيوفينات ميثيل. هول الادويه اللي بيزبطوا على الفيتوفثيرا، وبدك تغير الدواء. فهيدا اللي بيخلي اجمالا ليلاندي هيك. هلا اذا الدواء او اذا المرض استحفل وصار قوي كثير ما بيمشي الحال. اذا بعد ما بلش بعد في قدر يلحقون، بس يبعث لنا صور لنساعده اكثر. رح نكفي لكينا عن موضوع البوكيه مارك. اول دونك حكينا انه نشيل ورق، هيدا اول تip. الشغله الثانيه كمان المي اللي هي موجوده بالفاز، ما تحطوا ولا سكر ولا اسبرين، هول كلهم مش بس لانه نعازه، السكر بيساعد انه البلانتات ينتزعوا اكثر. بس بالمي مثل ما نحن عم نشوف، قد ما فينا كل يوم نكب المي ونغير المي، هذا كل شيء لازم نعمله كل يوم اضبط شيء. انا بعطي تعيش البوكيه اطول. بيأثر شو نوعيه المي؟ هلا اذا كانت منا سخنه وما تكون كلسيه احسن، بس يعني طالما عم نغيرها كل يوم ما في مشكل. هلا ما بده يغير كل يوم فيكم تزيدوا نقطه اوجافيل، هيدي كل خبريه. بس اهم شيء انه نغير المي كل يوم. التب الثاني المهم كثير، رح كمان اشيل تنجر تطلع على الكاميرا ونشوفها. الورد من هون بده يكون دائما مقصوص ونظيف، يعني مبين ابيض. اذا بتنطري لتاني نهار، هول هلا هن مبينين بيض بيصيروا بنه. لما يصيروا بنه بسكروا تبطل هي تسحب. كل يوم لازم نقص شوي صغيره اوبليك تيبين الابيض اجان. هيدي كمان تنخليه ضاين اكثر للبوكاتنا. فهول التبس صغار مهمين كثير نحن ننتبه لهم لنطول حياته للبوكيه. يعني مي نجرب نغيرها كل يوم، ولا اسبرين ولا سكر ولا شيء. نقطه اوجافيل اذا بدنا، ونشيل الاوراق كثير مهم. عم بحكي بالورد. اوكي بالورد ايه يس. هلا كمان باوروبا وقليل بلبنان ببيعوا مثل كمان ساشيه بينحط بالمي تخليهم يطولوا حياتهم. انا جربت هذا الشيء كذا مره، ما بحس بينفع. يعني الطرق اللي عم نحكيها المي، هي تغيير المي هي دائما اضبط طريقه. اذا بدنا نقول معدل مارك الورده الحمراء مثلا قد ايه شو حياتها من بعد ما تنقص؟ هلا منيح انه قلت من بعد ما تنقص، مش من مطرح من بعد ما يبيعونا اياها، لانه انت لما تشتريها ما بتكون تعرفي الفلوريست اذا هالورده منيحه عنده او لا. قد ايه صار لها قاعده عنده؟ يعني فيها تكون صار لها عنده قاعده جمعه. بس ما فينا نحكم على قد ايه مفتحه؟ لا لانه في انواع من الورد بتكون هي مفتحه وحلوه، عرفتي؟ وبعدين لما تنقص اوقات اذا بتحطيها بمطرح حتى عند الفلوريست هن بيعرفوا كيف خلوها تفتح هيك. يعني هي الاساس تدق فيها مثل ما كنا بنعمل هيك، تكون هون هيك الدقه بتحسي دغري اول ما تمسكيها انها هي قويه لتعرفي. هلا تجاوبك تقريبا لازم تضاين من جمعه لجمعتين اذا ورده فريش ومنيحه وهيك بالمي ولما نكون عم نغيرها. هلا اذا مشكوكه بقوازيس وهيك كمان فيها اوقات تضاين اكثر اذا اعطينا مي. نعم. والشغله كمان اساسيه، هلا بنرجع بنكمل. لما هيدا البوكيه هلا ما بتتخيل الترند بلبنان وين ما كان بالعالم، لما بيخلص بحطوه بالقلب وبيتركوه يجف هيك لوحده. اكيد بيروح لونه، لون الورده بتصير ما عندها لون مع الوقت، بس بتضاين كثير وفيها تضاين سنتين وثلاثه هيك، مش الايفر لاستنج لانه نوت تريتد. بس بهيدي الطريقه اذا بنخليها تجف هيك فينا نخلي هالبوكيه للسنه الجايه والسنه اللي بعدها وهالاشياء. يس. ليه عم بسالك؟ لانه ايمت بنلاحظ انه الورده بتوصل لعنا منا مفتحه كثير. مزبوط. ولكن بتدبل وبتموت قبل ما تفتح كليا. هيدا اللي بصير. انا هلا كان عم بقول لك يعني اوقات في زرار ورد صغار، في ورد كبير، ومش يعني اذا مفتحه منا منيحه، لانه نحن ما فيك تتخيل قد ايه في انواع ورد بالاحمر. يعني مثلا انا هلا اذا حدا بيسالني شو اسم هالورده ما بقدر اقول له دغري، لانه في اكثر من 1000 ورده حمراء. وبلبنان هلا خاصه مثلا على فالنتاين وهيك في الورد يلي هو بنسميه اللبناني، انه مزروع بلبنان او بلدي، مع انه هي منه ورده من هون. في كثير بيجي ورد من اثيوبيا، وورد بيعقد من اثيوبيا من احسن كواليتي بالعالم. والاكثر شيء مطلوبه وترندي وهيك هي الورده الاكوادوريه، مع انه اوقات هي مش معموله حتى باكوادور، معموله بهولند. يعني بالاخر كل الورد كله بروح على هولندا بيرجع يتوزع وين ما كان. هولندا هي لو وين ما كان يكونوا زارعينها يعني. واو. ففي انواع، يعني عندك نوع الورده بتكون مختلفه، مشان ما فيك تعرفي من شكلها اذا مفتحه يعني مش منيحه. نعم. هلا بس في لهم اذا بدك سيمبلز، يعني فينا نحكي ما بدي بعد انا وقت على السيمبلز. كل وحده بترمز لشيء. يس، يعني اذا كانت مفتحه
مثلا انت بتكوني كانه عم بتقولي للشخص اللي بتحبيه انه انا بحبك بس مستحي، بينما مثلا متردد. ايه اذا عم نحكي بلونجاج دو فلور يعني أوكي. فينا نعمل حلقه عنهم على الاخر، يعني اذا عم حلوين هولي. يس اذا ورده كثير مفتحه كمان منه كثير حلو اذا عم نهديها لبنت، لانه انا هلا اكيد فينا نعمل بدنيه بس عم نحكي باللونجاج دو فلور كأنها قديمه شوي. لا 100% مش قصه هيك، قصه كانه عم نقول لها انه انت حلوه بس البوتيه تبعك باساجير بتقطع بسرعه او بوتيه افيمير يعني، وما لحدا ما بتصور في ست بتحب حدا يقول لها هيك يعني مرور الكرام يعني. مزبوط. وفي شغله كمان مثلا ما بنهدي، هيدي في كثير بيعملوها غلط، ما بنهدي بوكيه احمر مع ابيض سوا، لانه احمر مع ابيض هو اجمالا حدا خان الثاني وعم بيطلب سماح. في كثير سيمبلز يعني فينا نحكي عنهم، فهي يعني البنت بتهدي الشاب البنت فيها تعمل شو ما بدها. انت حدا شي مره هديك ورد؟ يس انا لانه بحب الورد، اصحابي بيعرفوا انه ما عندي مشكل يهدوني ورد، لانه كنت ازعل انه كلهم بيعرفوا انه احنا عندنا ورد من زمان كثير ما بيهدوني. انا بعدين انا ما عندي، بحب كثير مثلا على عيد او حيلا مطرح يجيني بوكيه ورد ما عندي ولا مشكل. حلو. يس. طيب لنكمل تينا نحكي بالتبس كمان. هلا انا بحكي عن الورد، بس ليه عم نحكي عن هالشغله كمان؟ لانه الغلطه اللي بيعملوها كثير كبيره اللي بيهدوا توليب، لانه اليوم بينهدى اوكي 90% توليب ورد، بس في 10% للتوليب. هلا التوليب بتنهدى اجمالا، انا كمان عم بحكي بلونجاج دو فلور، بتنهدى لما واحد بيكون منه اذا بدك بعلاقه مع الشخص الثاني او تيقول له انه بحبه، يعني ديكلاري الامور اذا بدك بعد ما بلشت العلاقه او بلشت بس بعدها جديده، هيك بتنهدى التوليب. كمان مش غلط. يس بس ما فيك تهدي ورده حمراء غير لشخص بتحبيه، هيدا الفرق بيناتهم. هلا بالتوليب لما كنا نحط البوكيه، اذا بنتبه انا هون معبى مي كثير، يعني معبى هيك شيء 20 سم مي. بالتوليب لازم رح تطلع البوكيه لفرجه، اذا افترضي هيدي كانت توليب بنعبي بس لهون، يعني لاول 3 سم ولا اكثر. فاذا اذا عندكم توليب وحطيتوه بمي كثير بتفتح كثير بسرعه وبتطب وبتروح على الضوء بتنتزع، بيتعبوا اسرع يعني 100%. هيدا كمان بدنا ننتبه لها كثير. هلا بيرجع وين بنحط البوكيه. فالبوكيه اجمالا تيضاين كمان اكثر لازم نجرب ما نحطه حد شوفاج، بنجرب ما تكون مطرح كثير سخن، وبالاجمال يعني هول التبس اذا انعملوا بيكون كثير منيح، البوكيه فيها تنفي كثير بسرعه يعني. بيأثر اذا فكينا الربطه ايمت تكون كثير مشدوده؟ لا ما بيأثر ابدا، ما بيأثر ابدا اذا فكينا الربطه، بس الاساس انه مش نفكها ويكون في، بتعرفي انه في الفياج يعني هالخضار كله اللي جاي هون اذا نزلوا الورق على المي منه منيح. وفي شغله هيك كمان عم تقولي لي تنقولها، مثلا انتبه هلا لما بيعملوا الفلوريست البوكيه الفياج اللي هون واصل لهون، اوكي واطي، بينما الورد لتحت. لما بدنا نحط مي بدنا نجرب على القليل نسيب التيج تبع الفياج لهون بس ما نسيب الورق كمان ليضاين اكثر. المستوى يعني مهم 100%. ضوء ما ضوء؟ ايه الضوء اكيد، كل ما فينا اذا في كثير ضوء عليهم، خاصه مثلا التوليب يلي هي بتروح مع الضوء بيأذيهم بفتحوا كثير بسرعه. فمش يعني ما بدنا نضوي، بس انه مش نحط بروجيكتور عليهم. التوليب اذا قربناه كثير على الازاز بطب وبصير كثير بشع. كمان هيدا بدنا ننتبه لها بالتوليب وهيك. التوليب موسمه هو هلا؟ يس التوليب هي مشان هيك متوفر على فالنتاينز 100%. التوليب هي اجمالا ورده شتويه. هلا فينا اوقات نطلعها مش بالشتاء لما يكون مزروعه بخيام بلاستيكيه خصوصي وهيك، بس بلبنان لنقول لانه في توليب بلدي كمان تينا عم بيكتر اكثر واكثر، هي اكيد شتويه. وتتعرفي قد ايه في فرق بيناتهم، لانه اوقات برات فالنتاين التوليب بتكون اغلى، بس على فالنتاين الورده مثلا اليوم حقها 3 مرات اكثر من التوليب الحمراء، لانه هي كلها طلب و يعني في اوفر وديماند وهيك. هيدا الفكره تبعهم. ونحن بعدنا بلبنان بحاجه انه نستورد او بنستورد بس حتى يكون في حسب خيار السيزون. اكبر؟ لا بلبنان الشيء الحلو انه في كتير مزارعين ورد وزهور، قبل كانوا ما يمشي حالهم كتير لانه كان في كتير مضاربه من برا. هلا هالسنه اللي زارع وقدر طلع اكيد بيقدر يبيع، بس عندنا مشكله لانه بعده لحد هلا على بالشتاء 80% من الاستهلاك الوارد بلبنان هو مستورد، لانه المزارعين بلبنان بالشتاء بتعرفي هلا اذا طلعتي على الطبيعه او زارعه بورده ما فيها ورق ومشي، الطبيعه هلا في سقعه عندنا بلبنان. هلا لما تكون مزروعه بخيام بلاستيكيه بتعطوا شوي اكثر، بس ما عم نقدر نوصل لانه يكون عندنا انتاج الورد اللي بدنا اياه للشتاء كورد، مش عم نحكي كزهور، لانه بلبنان في زراعات كريزانتام وليليوم وتوليبس كثير كبار، يعني في بعض اشياء كثير. فبالورد وخاصه هلا يعني على فالنتاين تقريبا 90% من الورد الموجود بلبنان هو مستورد. قصدك المناخ تبعنا منه ملائم؟
اذا عم نزرع برا ايه يعني منه ملائم ليكون عندنا ورد بالشتاء يعني فالنتاينز فوالا اكزاكتلي بس غير اشهر تعطيكي مثل تينا الورده هلا ما عم بحكي هالسنه عم بحكي بالنورمال ايكونومي قبل كنا مثلا على فالنتاين افترضي محل زهور بيشتري الورده ب 1000 ليره او بدولار حسب بالصيف كانوا بيشتروا الورده ب 50 وب 100 ليره لانه في كثير طالع في كثير موجوده فبالصيف عندنا كثير ورد بالشتاء ما عندنا لانه مناخنا هيك هلا لما نزرع تحت الخيام البلاستيكيه بنزيد الانتاج بس طالما ما حطينا رادياتور وشوفاج وهالاشياء كلها لنقدر حتى بالشتاء نطلع ورده منيحه ما عم نقدر بالشتاء يكون عندنا قد ما عايزين لبنان ورد. اوكي فهمت عليك. فهيدا بالنسبه للورد. رح نكمل كمان احكي شغله مارك بعد هالوقفه. يلا لكن عم نحكي كيف بنعتني بالورد خاصة هلا إذا وصلكم بوكيه ورد بهالويك اند، فاعطينا كذا تبس عن المي، عن الورق، عن الضوء. شو بعد في تبس بدنا نحكي شوي على السمبوليك تبع الورد. أوكي. يعني بس انا نحكي كمان ارجع اقول عم نحكي بس عن الورده يعني لاروز ما عم نحكي عن زهور. نعم. ورح احط صور هلا كمان اذا بيقطعوا لنقول اول شيء انه لما بنهدي ورده بعدها كثير مطبقه مثل هي الورده كثير صغيره وهيك مثل كنت عم بقول لك كانه واحد عنه عم بيتذكر حب كثير قديم او هو وقت كان صغار او حتى مثل عم بيوعد بشيء بس بعد ما تفتح الوعد يلي هو عم بيوعده فيه. حلو. ورده مثل هي الورده يلي هي هيدي خالصه. يس هلا انتبه ابدا مش هيك لانه الورد بالاساس كان كله ورد هيك الانسان اصله تيصير مثل هيدا الورده. فمثلا جوزيفين ما بعرف اذا مرته لبونابرت او عشيقته كانت نسيت هي كانت وحده من اكثر ناس خلوا الورد ينشهر كان عندها اكثر من 250 نوع ورد بالعالم يعني هي. فالورده البيضاء هي لما تكون لوحدها بتكون انه ما بنهديها لحدا بنحبه لانه هي اكثر انوسانس وبراءه وعرفتي كيف فهيدا فكرتها بلاتونيك يمكن 100%. بيرجع على السريع الورده اللي هيك كثير مفتحه مثل ما كنا عم نحكي نحن هون الوردة. هيدي بس انه بوتيه بتقطع بالسرعه ما طلع على الالوان عم بحكي على شكلها كيف على شكلها قد ايه مفتحه. وانا مره بنهدي مره مجوزه او ست مجوزه ورده صفراء لانه بنكون كانه عم نقول في خيانه او في كذب سو هو كمان معروفين. اللي ما بيعرف شو بده يهدي this is the best rose ever يلي هي الروز الزهر لمين ما كان فيك انا بقبل بهيك بوكيه مالي. يلا خلص وصل المساج. الورده الزهر تينا يعني فيك تهديها لزميلك بالشغل من دون ما ياخذها غلط، فيك تهديها حتى لحدا بتحبيه، سو هي الورده اللي بنهديها وين ما بدنا. مارك خلص وقتنا للاسف بس نحن رح نكون سوا بكره وانطوني الحير رح يكون كمان معنا بنيتشر. موضوعنا اكيد رح يكون عن عيد الحب. رح ناخذ بريك ومكملين.